السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله على بركة الله. نبداو الدرس ديالنا السابع في السلسلة ديال الدروس ديال تعلم الإكسل من الصفر. داكوغ، اليوم في هاد الدرس إن شاء الله غادي نشوفو ان إكزيرسيس غادي نخدمو عليه وغادي نصحوه بيان سور أونصومبل على بركة الله. دونك ليكزيرسيس ديالنا هو هذا. دونك عندنا هنا لي كيستيون، عندنا هذا هو لو تابلو. دونك حنا ملي غادي نخدمو كل كيستيون غنعطيو واحد كولور باش كنعرفو بأننا خدمناها. داكوغ، donc voilà le tableau ديالنا هو هذا. On va essayer de le corriger ensemble s'il vous plaît. D'accord, on va le corriger ensemble. Alors نمشيو la première question. Donc la première question qui voulait obtenir en D4 le résultat de la multiplication du prix hors taxe par la quantité. بغينا الريزولتا ديال la multiplication ديال البري مع الكونتيتي. Voilà, غادي نسيليكسيوني هاد la question بحال هكا وغادي نعطيوها اون كولور باش نعرفوا باننا ديجا درناه. دونك هنا شنو طلب منا قلنا في هاد الكيسيون هو نديرو لا ملتيبليكاسيون ديال لو بري مع الكونتيتي. داكوغ، فوي ايسي عندنا دي زيكيبمون، عندنا لو بري اور تاكس ديالهم، عندنا لا كونتيتي. حنا بغينا نحسبو لو كو توتال. دونك لا ملتيبليكاسيون سي سامبل. اش كنديرو؟ كنبداو بلو سين ايكال هو الاول، كنديرو ايكال، كنكليك على لو بري اور تاكس. دونك اوتوماتيكمون هنا كيعطيني لا ريفيرونس دو لا سيلول، يعني كيعطيني la colonne et la cellule, l'intersection, donc c'est la colonne B, la cellule, la ligne 4. C'est pourquoi on a atteint B4, ça veut dire la référence ou bien l'adresse de la cellule, il y a B4 fois la quantité, il y a C4. Ok, donc on a ما كنكتبوش déjà شرحناه، ما غاديش نجي نكتب لي 5000 fois 2 صحيحه نورمالمون، مي في لا ميزاجور ما يعطيناش. يعني الا بدلت مثلا لو بري او لا كونتيتي ما غاديش تبدل الكود توتال، خاصني نعاود نموديفي في لا فورمول. هادشي علاش في ليكسل من الاحسن نخدمو بلا ريفيرونس، نخدمو بهاد الطريقه اللي شفنا هادي. جو فاليد، كندير اونطري، لاحظتوا معايا هنا عطاني 10000. داكوغ، جو ريبيت، غنعاود لا فورمول ديالي. دونك قلنا كنبدا بايكال، كنكليك على لو بري او تاكس، داكوغ، وكنكليكي على الكونتيتي وكندير اونطري. داكوغ، نمشيو لا كيسيون 2. Recopier la formule dans les cellules des dessous. Donc on a recopié la formule. La formule درناها بغينا نابليكيوها على les cellules du dessous، يعني هادو اللي تحت. دونك باش انا مابقاش نعاود ندير ايكال ونمشي ندير الكونتيتي فوا لو بري ولا البري فوا لا كونتيتي. دونك غادي نكليكي على لو كود توتال وكنجي لهاد لو كوان انفيريور دروا، لاحظتوا معايا الكيرسور حتى كيولي عندي واحد زائد ولا كيولي واحد كوا نواغ. داكوغ، دونك هنا كيعطينا واحد بلوس، غادي نكليكي ونجر لا سوغي لتحت، كليك ريسيفونسي نغليسي فيغ لو با، نجر حتى لا ديرنيير سيلول. فوالا، لاحظتوا معايا هنا كيحسب ليا اوتوماتيكمون. دونك هنا كيسهل عليا الكالكول باش مابقاش انا نعاود كل مره ندير ايكال ونمشي نكليكي سيرتو. عندي واحد الطابلو اللي هو كبير بزاف. دونك هنا يسوفي دي كليكي، دونك غنانولي بهاد لا فليش هادي باش نعاودو. كنجي هنا لو كوان انفير دروا حتى كيعطيني واحد الكيرسور كيولي عندي او بيان لو بوينتور دو لا سوغي كيولي بلوس نوار، كنكليكي ونجر لتحت تو سامبلومون. فوالا، très bien, غنديروهم سونطري. نمشيو لا كيسيون 3. Insérer une ligne avant la ligne 4. Insérer une ligne avant la ligne 4. بغينا نزيد واحد لا لين قبل من لا لين الرابعة. دونك هنا في ليكسل نورمالمون الا بغيت انا واحد لا لين هنايا تكون فوق من 4 خاصني نكليكي على 4. داكوغ، الا جيت كليكيت على 5 غتعطيني تحت من 5، انا غتعطيني فوق من 5. دونك انا بغيتها نورمالمون تكون فوق من هادي افون لا لين 4، يعني تكون فوق من 4. دونك غنكليكي على 4، كنجي لا 4 من هنايا، لاحظتوا معايا كتعطي واحد لا فلاش نوار، بتيت فلاش نوار، كنكليكي بوطون دروا د لا سوغي وغناخدو انسيري. دونك اوتوماتيكمون ليكسل كيفهم بانني بغيت نزيد واحد لا لين فوق منها. داكوغ، فوالا، داكوغ، نعاودو. دونك نكليك على 4 حيت هنا مطلوب مني في لا كيسيون نانسيري واحد لا لين قبل من هادي افون لا 4 لين. دونك غنكليكي عليها بوطون دروا من هنايا وكندير انسيري. Très bien. Question 4. Entrez 20% في la cellule E4. Donc في la cellule E4 غادي نكتبو 20% اللي هو لو طو ديال التي في. غنجي هنايا وغادي نكتبو 20%.
Voilà, 20% كسبناها في la cellule E4. Très bien. Question suivante, question 5. Obtenir E5 le résultat de la multiplication du coût total par le taux de TVA. D'accord? Donc, بغينا نحسبوا الملتيبليكاسيون ديال داك لو كو توتال اللي درنا الكالكول مع الطو تي في اللي هي 20%. دونك نرجعوا للطابل ديالنا. هنا غادي نجيو غنديرو ايكال وغادي نكليكي على لو كو توتال وغندير فوا طو تي في يعني دي 5 فوا او 4. جو فاليد. تري بيان ما كاينش مشكل هنايا. عطاني 2000 دونك 20% من 10000 راه هي 2000. غادي نجربو نغوكوبيو لا فورمول واش غيعطينا ولا لا. دونك غنغوكوبي لا فورمول. لاحظوا معايا هنا كيعطيني واحد لي سامبول بحال هكا كيعطيني بلس 14 كيعطيني واحد الارقام اللي هما شويه بيزار. داكوغ علاش غادي نفيريفي لا فورمول. دونك في ليكسيل فيما يكون عندي الشك نمشي نفيريفي لا فورمول. كيفاش كنفيريفي لا فورمول؟ كنكليك على لا فالور ديال اللي بغيت نحسب انا مثلا وكنجي هنا لا باغ دو فورمول غنفيريفي لا فورمول. نورمالمون خاصها تكون دي 6 اللي هي هذه اللي هي 7500. اوكي سي بون صحيحه فوا او 5. دونك او 5 نورمالمون راه هي هاد 2000. واش انا صحيح؟ لا حنا اش قلنا التيفيا سي لو كو توتال فوا هاد لو طو تيفيا فوا 20%. يعني خاصها تكون عندي دي 6 فوا او 5. الا جيت هنا لتحت خصني نلقى دي 7 فوا او 4. كلهم خاصهم يكون عندي نورمالمون دي غتبدل سي نورمال حيت الكو توتال كيتبدل ولكن بالنسبه للطو تيفيا خاصو يبقى فيكس كيبقى ديما او 4. يعني واخا نجي لا ديرنيير سيلول خاصني نلقى بي 15 فوا او 4. داكوغ ديما خاصني نلقى نلقى هنا باردون نلقى دي 15 فوا او 4. سي بون دونك او 4 خاصها تبقى فيكس. دونك كيفاش غنديرو هاد القضيه هادي؟ غادي نعاودو غنجي هنايا وغنديرو ايكال لو كو توتال مفيش مشكل كنكليك عليه كندير فوا وغنكليك على لو طو تيفيا. الوغ هنايا في الكو تيفيا خاصني الطو تيفيا خاصني نفيكسيه. باش كنفيكسي انا هاد لا سيلول اللي هي او 4 كنفيكسيوها من الكلافيي بلا توش دو فونكسيون اف 4. توش دو فونكسيون هما اللي كاين الفوق عندنا من اف 1 حتى لاف 12. دونك غتكليكي على اف غادي تابوي على اف 4. فوالا فوي بان هنا كيعطيني واحد لي دولار. هاد لي دولار اش كيعنيو بانها غتولي واحد لا سيلول اللي هي فيكس غتبقى تعاود في لا فورمول. اون فوا غنوكوبي انا لا فورمول ديالي غتولي عندي دي 5 فوا او 4 دي 6 فوا او 4 دي 7 فوا او 4 حتى لا ديرنيير سيلول. داكوغ دونك هنا درنا لا توش دو فونكسيون اف 4. جو فاليد. غادي نجي دابا غنوكوبيي. فوالا لاحظوا معايا هنا دابا ما كاينش مشكل. الا مشيت هنايا غنلقى بان لا فورمول ديالي كما قلنا لا هي دي 5 فوا او 4. الا جيت هنا نلقى دي 6 فوا او 4 دي 7 فوا او 4. ولا مشينا حتى لا ديرنيير سيلول غنلقاو بانها دي 15 فوا او 4. داكوغ هنا كتولي اون ريفيرونس ابسولو. ريفيرونس ابسولو يعني كنفيكسي هاد لا فالور هادي. يعني هاد لا فالور في اي سيلول كانت باش كنفيكسيها كنكليك عليها وكندير لا توش اف 4. داكوغ اوكي غادي هادو تا هما نديرهم سونطري. نكملو ليكزيرس ديالنا نمشيو لا كيسيون 6. recopier la formule dans les cellules de dessous. Donc هنا déjà درناها. Donc on a déjà recopié la formule. Donc قلنا recopier la formule c'est-à-dire غادي كنحسب غير la première ligne. داكوغ وكنجي هنا حتى كيعطيني هاد الكرسور ديالي كيولي بلس نوار كنكليك نجر حتى لا ديرنيير سيلول. هذه هي recopier une formule. Question 7. Donc 6 iront à 17 à 20 les intitulés total, moyenne, maximum et minimum. Donc غنمشيو لا سيلول من A17 حتى ل A20. داكوغ غادي نكتبو total تحت منها moyenne تحت منها maximum et minimum. دونك غادي نعطيوها اون كولور ça veut dire باننا درنا لا كوريكسيون ديالها. دونك غنمشيو ل A17 ici. داكوغ غادي نكتبو كوا لو توتال تحت منها moyenne تحت منها max maximum وتحت منها minimum. Très bien. Donc غادي نجيو هادو تا هما ندير لهم لا ميزون فورم ديالهم هنايا. نعطيهم tout simplement une couleur. D'accord. وندير لهم حتى لي بوردور. دونك نكليك هنايا وغادي ناخدو toutes les bordures. Très bien. اوكي نديرو نفس الخدمة هنايا. دونك حتى هادو ندير لهم لي بوردور. دونك toutes les bordures. سي بيان. دونك هنا غادي نمشيو دابا للكالكول. Ok, la question 8. Faire les calculs nécessaires en bas de chaque colonne.
فوالا هذه غنديرو ليها لا كوريكسيون ديالها. دونك هنا غادي نمشيو نحسبو لو توتال. دونك هنا نورمالمون ميمكنش ندير ديريكتومون ندير لا فونكسيون سوم، دونك يعني نسيليكسيوني هنايا ونمشي الطريقه اللي كنا شفنا في لي فيديو اللي فاتوا ندير سيغما. علاش؟ حيت غادي يعطيني في هاد لا لين هادي في هادي اون دوسو. داكوغ، دونك الا كليكيت بحال هكا لاحظتوا معايا كيعطيني لا سوم في هاد لا لين هي في لا لين 16. داكوغ، انا بغيت لا سوم تكون هنايا، تكون حدا في هاد لا سيلول هادي. دونك هنا نورمالمون غادي نكليكي هنا في التوتال، غنكليكي في لا سيلول بي دي 16 وغادي نمشي ناخدو سيغما، غناخدو هاد السوم اوتوماتيك. فوالا دونك نورمالمون كيسيليكسيوني كاع لي سيلول اللي بغا يدير لهم لا سوم ديالهم، يي كومبري هاد لا سيلول هي فيد، سي با غاف. دونك إلي فيد ما غاديش تاثر ليا، بحال عندي زيرو تما غادي ندير اونطري تو سامبلومون. داكوغ، مي في لا موين خصني نرد البال. دونك غادي نجي نكليكي هنا على لا بتيت فلاش، حيت لا كليكيت هنا كيعطيك لا سوم اوتوماتيكمون. انا باغي اون اوتر فونكسيون، خاصني نكليك على هاد لا بتيت فلاش هادي. داكوغ، غنكليكي هنايا غنلقى موين، غناخدو موين. اوكي، ولكن ردوا معايا البال، هنا ديما كيسيليكسيون لا سيلول اللي فوق منه. لاحظتوا كيسيليكسيوني التوتال. انا ماباغيش لا موين ديال التوتال، باغي لا موين ديال هاد لي بري اور تاكس. دونك غادي نجيو غنسيليكسيوني لي بري اور تاكس كلهم. فوالا ما غندخلوش لو توتال بيان سور. داكوغ، حيت انا خدام غير على لي زيكيب وغندير اونطري. فوايي بانه عطاني هنا لا موين. داكوغ، بيان سور لا موين يمكن ليا نبدل هنا نشونجي، حيت نورمالمون الا شفتو هنا غتلقاو 5 أو 6 الارقام ابخي لا فيرغول. دونك يمكن لك تجي هنايا وعندك جوج ديال لي زوبسيون. عندي هنايا في الجروب نومبر بيان سور غنلقاو هنايا هادي سي اجوتي اون ديسيمال، يعني كتزيد الارقام الفاصله. لاحظتوا معايا، وهادي العكس ديالها بيان سور، شوفوا غيدير ديسيمال. دونك غنخليو دو ديسيمال. تري بيان، غنمشيو للماكس مانتونون. دونك نفس الخدمه غنديرو، غادي نمشيو نكليك على لا بتيت فلاش وناخدو لا فونكسيون ماكس. داكوغ، لاحظتوا كياخد لي سيلول اللي هما فوق منهم. انا باغي الماكسيموم ديال هادو ديال لي بري اور تاكس. فوالا جو فاليد. مينيموم حتى هي نفس الخدمه نفس الطريقه، مين، وغنسيليكسيوني لو بري اور تاكس ديال لي زيكيبمون. سي بون، غنديرهم سونطري، نسيليكسيوني لي فونكسيون كلهم ونديرهم سونطري. وين نقدر نجي ندير هنا كل وحده ونغوكوبي وحده بوحده. داكوغ، مي نقدر نسيليكسيوني لي 4 فونكسيون ou bien les 4 فورمول. كنجي لو كوين انفيريور دروا ديما. داكوغ، وغادي نغوكوبي لا فورمول سيت فواسي فيغ لا دروات، يعني ماشي ضروري نغوكوبي لا فورمول. داكوغ، اون با نقدر نغوكوبي اون هو اون دروات ا غوش، ما كاينش مشكل. Le total TTC. Le total TTC, c'est la somme de le coût ma TVA. Le total TTC, c'est la somme de la deux juges. Le coût plus TVA. Donc, quand j'ai cliqué là, on a des segments sélectionnés. On dit une formule à dire égal le coût total plus TVA. Voilà. يعني D5 plus E5 entrée. Le total TTC. On va dire recopier. Voilà. Très bien. قالت لنا لا كولون امورتير. غنشوفوا لا كيسيون ديال لا كولون امورتير. دونك هنا وصلنا لا كيسيون 9. afficher face à chaque article, oui, si le prix hors taxe, d'accord, si le prix hors taxe est supérieur ou égal à 2500 et non dans le cas contraire. Donc هنا غادي يكتب لنا oui إلا لقى لو بري hors taxe كبر ولا يساوي 2500، وغيعطينا نو إلا كان العكس، كان قل من 2500. الوغ غادي نجيو هنايا. دونك هنا عندنا شرط، عندنا اون كونديسيون. دونك لي كونديسيون غنديرهم بلا فونكسيون سي. دونك لي فونكسيون، دونك قلنا سوا كنجيو هاد السيغما هنايا غنكليكي سور لا بتيت فلاش وناخدو اوتر فونكسيون نقلب لا فونكسيون ديالي. سينون كنمشيو لهاد الاف لي اكس. اف لي اكس سي بور انسيري اون فونكسيون. غادي نكليك على اف لي اكس غناخدو لا فونكسيون سي. دونك الا لقيت لا فونكسيون هنايا طون ميو ناخدها، مي الا ما لقيتش لا فونكسيون، حيت كندير كندير فونكسيون ما غاديش نلقاهم هنايا. داكوغ، هنا كيعطيني غير لي فونكسيون اللي هما كنخدم بهم بزاف. داكوغ، فريكامون. مي الا كاين دي فونكسيون نحتاجهم انا كنخدم بهم غير مره غنجي هنا وناخدو توت لي فونكسيون وديك الساعه نقلبو عليهم. داكوغ، حنا لا فونكسيون ديالنا هي كاينه سي، غناخدوها ونديرو اوكي. فوالا لو تيست لوجيك سا فو دير لا كونديسيون. لو تيست لوجيك هو الشرط. شنو الشرط عندنا حنا؟ قلنا الا كان لو بري اور تاكس. دونك حنا غنديرو لا كونديسيون على لو بري اور تاكس. دونك انا خدام على البري على الامورتير ديال بيرو. دونك غنكليك على لو بري اور تاكس ديال بيرو، لا لين اللي خدام فيها. داكوغ، غنكليك على بي 5. راه اوتوماتيكمون هو كيعطينا لا ريفيرونس بي 5. داكوغ، اش خاصها تكون؟ قلنا سوبيريور و ايكال. سوبيريور و ايكال. دونك سوبيريور و ايكال
combien? 2500. 2500. D'accord? Donc la fonction, normalement, je vais dire, la case, غتمشي la cellule B5, غادا vérifier واش هذاك la valeur اللي كاينه فيها supérieure ou égale à 2500 et لقاتها supérieure, ça veut dire بان la condition تحققت. هنا عاطيني valeur c'est vrai, ça veut dire بانها راها supérieure. Donc غنجي نكتب لينا oui. valeur c'est faux كتعني العكس ديال هاد التيست هذا، كتعني العكس ديال هاد التيست، والعكس ديال التيست هو inférieur، وانفيريور قلنا خصو يعطيني العكس ديال وي، غيعطيني نو، حيت قلنا نو في لي زوتر كا. شنو هما لي زوتر كا؟ هو انه يكون انفيريور، دونك نو. داكوغ، دونك قلنا لا فونكسيون سي كتمشي لا كاز او بيان لا سيلول بي 5 كتفيريفي لو كونتينو ديالها، يعني لا فالور اللي كاين لداخل الوسط منها اسكي لي سوبيريور او ايكال ا 2500، لقاتها سوبيريور ايكال ا 2500 غتجي غتعطيني وي. مي الا لقات العكس، يعني لقاتها انفيريور، غادي تعطيني نو. هنا بيان سور غادي تعطيني وي، حيت لو ريزولتا، حيت لو بري او تاكس اي سوبيريور. داكوغ، راه باين 5000 راه اكبر من 2500. اوكي داكوغ، غادي نعاود لا فونكسيون بور لا دوزيام لين غير باش تفهموها مزيان ونغوكوبي لا فورمول. دونك غنجيو هنا قلنا الامورتير من بي سي، وغناخدو اف لي اكس، غناخدو لا فونكسيون سي وغندير اوكي. دونك تيست لوجيك قلنا سي لو بري اور تاكس، دونك كنمشي على حسب اش عاطيني في لا كونديسيون. كون قال لي كونتيتي غندير كونتيتي، كون قال لي كو توتال غندير كو توتال، كون قال لي تيفيا مثلا غندير تيفيا. مي هنا في لا كونديسيون قلنا لو بري اور تاكس خاصو يكون سوبيريور على 2500. دونك لو تيست لوجيك غادي يكون على لو بري اور تاكس. Donc, est supérieur ou égal à 2500, supérieur ou égal à 2500. Donc, valeur vraie, oui. Valeur vraie, ça veut dire qu'elle supérieure. Elle supérieure. مشات la case, لقات la valeur كبر من 2500. Donc, غتكتب لي oui. Valeur, c'est faux العكس. العكس ديالها يعني لقيتيها inférieure. بحال إلا كانت inférieure غتكتب لينا non. فوالا، حتى هنا غادي يعطيني وي لأن عندنا 7500 و 7500 راه سوبيريور على 2500. دابا يمكن لي نغوكوبي لا فورمول. داكوغ، كنجي لو كوان انفير دوا ونغليسي حتى لا ديرنيير سيلول. فوالا، هنا لاحظوا معايا بانه سيل فو بلي كيعطيني ملي كيكون سوبيريور راه كيعطيني وي، مي الا كانت انفيريور بحال دابا هاد لوكا ديال الاكسل هنايا عندنا 1750 و 1750 نورمالمون راها انفيريور على 2500. سي بوكو هنا في لامورتي عطاني نو. داكوغ، حتى هنايا عطاني نو لانها عندي غير 200، وهنا عطاني نو لان عندي 700. داكوغ، مي ملي كتكون لا فالور سوبيريور على 2500 راه كيكتب لينا وي. داكوغ، نمشيو لا ديرنيير كيسيون. Pardon, نمشيو لا كيسيون سويفونت. Afficher la date du jour en A2. Donc في la cellule A2 بغينا نديرو كوا؟ بغينا نديرو la date du jour. Donc la date du jour كاين اللي كيجي كيكتبها، مكاينش مشكل. داكوغ، بويسكو إلا كنتي غادي تامبريمي باغ اكزومبل، إلا كنتي غادي تامبريمي هاد لو فيشي في هذيك اللحظه غادي تكمل في الخدمه ديالك، تقدر تكتب لا دات وتامبريمي الفيشي، ما كاينش مشكل. مي سيبوزون انت هاد الفيشي غادي تصاوبو اليوم ولكن غتامبريميه غدا او لا سيمين بروشين او لو موا بروشين. دونك خاصك دير اون دات اللي كدير لا ميزاجور دون مانيير اوتوماتيك. اون دات اللي كتكون اجور اوتوماتيك، دونك خاصني ندير اون فونكسيون. داكوغ، الا كتبناها كتبقى فيكس. داكوغ، دونك aujourd'hui par exemple on est le 12 août، donc الا كتبتها انا غتبقى ديما le 12 août. يعني واخا نحل فيشي يعني لاني بروشين، دونك غنلقى بانها باقا في لا دات اللي كتبت عليه. مي حنا بغينا اون دات اللي تكون كتبدل على حسب لا دات اللي غادي نحل فيه الفيشي او اللي غادي نامبريمي فيه لو فيشي. دونك غنمشيو لاف اكس وغناخدو لا فونكسيون aujourd'hui. دونك الا ما لقيتش لا فونكسيون هنايا نقدروا نمشيو ناخدو توت او كنقلبوا عليها باغ كاتيجوري. دونك انا لا فونكسيون ديالي مثلا سي فونكسيون اللي هي غتكون دات ولا اور، غادي ناخذ لا كاتيجوري داتي اور. باغ اكزومبل غادي نجي aujourd'hui. دونك aujourd'hui واش كدير؟ غونفوا لا دات دي جور اون فورما دو دات. فوالا، كندير اوكي. اوكي، كيعطيك لا دات سيستم، لا دات اللي عندك في الاورديناتور. مي هاد لا دات غادي تكون اجور، يعني دومان سي جو غاد لو فيشي غنلقى بانها غادي تبدل. غيعطيني لا دات دي جور، غيعطيني لو 13. الا حليتها مثلا السيمانه الجايه غنلقى لا دات ديال هذاك النهار اللي غادي نحل فيها هاد لو فيشي. سي بون، دونك حتى هي غنديروها كغا، نديروها سوليني باغ اكزومبل. فوالا، ونديروها سونطري. بقات لينا لا كيسيون سويفونت، ديرنيير كيسيون جو كخوا. فوالا، بقات لينا enregistrer votre travail et fermer le classeur. دونك
غادي نمشيو نسجلوا هاد لو دوكيومون. دونك ملي كنسجل كلاسور كنسجلو يعني بلي فوي كلهم اللي غيكونوا فيه. دونك كانت عندي 10 ديال لي فوي، 20 فوي، عندي 2 فوي، عندي اون سول فوي. دونك ملي كتسجل كلاسور كله. دونك هنا غادي نمشيو للفيشيي وكناخدو اونجستري سو. داكوغ. هنا كتقلب على لومبلاسمون اللي غادي تسجل فيها لو فيشيي. دونك سيبوزون انا غنسجلو في البيرو، باردون، سور لو بيرو. فوالا غناخدو البيرو وعندي ان دوسي سميتو اكسل. دونك هادشي راه ديجا قلناه في الاول، قلنا بانه دو بريفيرونس يكون هذاك الشيء اورغانيزي، يكون عندك دي دوسي كتسجل فيهم الخدمه ديال كل دوسي فيه لي دوكيومون ديالو. داكوغ. دونك انا نسجل ان دوسي اكسل وهنا لو فيشي نقدر نسميو باغ اكزومبل جو سي با، نعطي ان نون كيما كان. دونك نسميه مثلا اكزرسيس 6. داكوغ. هنا كتعطي نون دو فيشي وكندير انغوجيستري. لاحظتوا هنايا في لابار دو تيتر كيكتب ليا لو تيتر اللي سجلت بيه لو فيشي ديالي. دونك الا مشيت دابا للبيرو غادي نلقى لو فيشي اللي سجلت، غنلقاه في لو دوسي اكسل. فوالا ليكزارسيس 6. غندير ليه دوبل كليك. فوالا هذا هو ليكزارسيس ديالنا. دونك سي تو بوغ هاد ليكزارسيس. نشوفكم ليكزارسيس الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.